احنا اليوم خرجنا بنقول بكفي قتل للاطفال، بكفي للابادات الجماعيه اللي بتصير في غزه اجمع، وبنطالب من كل احرار العالم وبنطالب من الشعوب العربيه الصامته ان تخرج وتقول يكفي لترامب ولا نتنياهو، يكفي ما تفعلوه في غزه من دمار ومن قصف ومن حصار. بدنا حكومة مدنية، بدنا حكومة مدنية، ويا للعار ويا للعار، يا للعار ويا للعار، وعلي سبب هالدمار، علي سبب هالدمار، وعلى الهجرة لا للهجرة، لا للهجرة لا للهجرة، بدنا نعيش بحرية، بدنا نعيش بحرية. احنا انتهينا بدناش اياكم، خلصنا، اعطيناكم بما في الكفايه من فرص ولكن خذلتمونا كباقي شعوب العالم. احنا نريد حياه كريمه لنا ولاطفالنا. حماس تطلع برا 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 برا، حماس تطلع برا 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 برا، حماس تطلع برا تطلع برا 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 برا، حماس تطلع برا. بدنا نعيش بسلام، رزقنا. انا ابني يقعد 15 سنه ربي فيه ويروح، داري من 10 سنين وتروح. احنا بدنا نعيش، الله خلقنا للعباده، ربنا قال وما خلقت الانس والجن الا ليعبدون، مش ليدكمون مش ليدمرون. حماس دمرتنا، حماس نكبتنا. احنا بدنا نعيش، احنا مش كل مره بننزع، احنا 100 مره نجحنا من الشمال، احنا يعني ما عندناش مصار، لا احنا معنا مصار ناكل ولا حاجه، وفيش احنا محاصرين، الغلا غلا، واحنا المعيشه غاليه، لا في ميه ولا في كهرب ولا في مي مفلتره للشرب ولا مي للغسيل ولا اي حاجه. لن ينتهي الاسلام، لان قبل حماس كنا نصلي ونصوم ونعبد الله في المساجد. انا مطالب بدي اعيش بحريه وامن وامان، هذا اهم حاجه عندنا. وقف الحرب، وقف شلال الدماء اللي بيصير، وقف الموت الابرياء والاطفال، النساء، الشيوخ، بكفي. حتى تعاقبنا هذا العقاب الجماعي وتذبح اطفالنا. يلا ترى نمشي لهدف.